السلام ومرحبا بكم في فيديو جديد كتتم الدرس القذيفة. الحالة الثالثة اللي قسمناهم كما قسمناهم في الأول ديال الدرس. هذه الحالة الثالثة اللي غادي نقسموها حتى هي لجوج الحالات، وغادي تكون هي الحالة الأخيرة اللي هي القذف الأفقي. من بعد ما درنا القذف المائل نحو الأعلى ودرنا القذف المائل نحو الأسفل، ودابا القذف الأفقي. يعني هنايا كنديروا كل واحد من هاد الحالات هادو راه قسمناها لجوج صافي. غير هنايا القذف الافقي، شنو معنى ان هذا القذف الافقي؟ يعني ديك الفا، يعني ديك الزاويه الفا، الزاويه المحصوره ولا المكونه، ولا المهم المحصوره ما بين، محصوره بين حامل السرعه البدئيه ياك هو المحور او اكس. شنو كتساوي ديك الزاويه منعدمه صافي. يعني ديك الفا وهنايا كتساوي ليا زيرو، الفا ايكالا زيرو. بحال الحاله دابا اللي كنناقشوا في القذف الافقي، كيفاش غادي يكون عندي لا ريبريزونطاسيون ديالها وداكشي كامل ياك. الحاله الاولى حتى هي اللي غادي نديرو فيها، عندي جوج الحالات نديرو فيها من اصل المعلم ياك، ونديرو فيها من ارتفاع اش. المهم اون جينيرال الحاله ها كيفاش غادي تكون عندي او اكس ايكغيك، غادي تكون يعني عندي على هاد الشكل هادي. القذف غادي يكون عندي بحال هكا، نديرو هنايا بي، هنايا الصلب ديال الكتله ام صافي. عندي ديك السرعه كيفاش غادي تكون؟ لا حنا اللي عارفين بلي السرعه كتكون هنايا مثلا هكا الفا هنايا. دابا لا، الفا ايكالا زيرو، يعني هادو منطابقين، ها السرعه البدئيه صافي. يعني هادي هي في زيرو. شنو غادي نمشي ندير ياك؟ الحاله الاولى خلاص اللي هي من اصل المعلم كما مولفين. شنو غادي نديرو فيها؟ نمشيو نجبدو الشروط البدئيه. شنو عندي في هاد الشروط البدئيه؟ في اللحظه تي كتساوي ليا زيرو، إيكغيك زيرو كتساوي ليا زيرو ياك، و إكس زيرو كتساوي ليا زيرو. هادي الحالة. نمشيو نجبدو السرعة، يعني كما مولفين كنديرو الإسقاطات ياك، مركبة السرعة البدئية. يعني اللي غادي تعطيني اش في زيرو ياك. الإسقاط وفق أو إكس هي في زيرو، يعني في زيرو إكس كتساوي ليا في زيرو. ما عندي هنا لا أونغل لا حتى حاجة. بقات ليا في زيرو إيكغيك. في زيرو إيكغيك شنو تعطيني هنايا؟ علاش هنايا راه متعامدة مع أو إيكغيك، ألوغ غادي تساوي ليا زيرو. ها فين كيكون عاوتاني الاختلاف بالنسبة لهاد الحالة. بالنسبة للتسارع، شنو غادي ندير بالنسبة للتسارع؟ غادي نطبق بتطبيق القانون الثاني لنيوتن. شنو غادي يكون عندي ياك؟ ديال القاذفه، مهم في ذاك المرجع السطحي الارضي الذي نعتبره غاليليا. هاد الجمله ديما راه كتبتها من الاول، كنكتبها راه زعما الجمله اللي خصها تكون معاك ديما. مجموع القوى الخارجيه لي فورس اكستيريور ايكالا ام ا جي. يعني ها القانون الثاني لنيوتن اللي كنطبقو. عندي القوه المطبقه هي بي الوزن. يعني هنايا شنو غادي هادشي ايكيفالون لام ياك، ا جي كتساوي ليا ام جي ياك. وهنا غادي نجبدو المركبتين، يعني فاش كنقولوا مركبتين نجبدوها سولون اكس و سولون ايكغيك. غادي تعطيني اش ا، كتعطيني ا اكس وتعطيني ا ايكغيك. ا اكس شنو غادي تعطيني بالنسبه ل ا اكس؟ طبيعي يعني حيت كتعطيني ثابته ياك. يعني شنو غادي ندير؟ وبالنسبه ل ا ايكغيك شنو غادي ندير؟ يعني بالنسبه ل بي وفق اكس راه كتساوي ليا زيرو، الاسقاطات ها هي حيت متعامده، الوغ ايكالا زيرو. و ا ايكغيك غادي تعطيني ام في جي، يعني هنا عندي نفس المنحى. الوغ ام في جي، يعني ها هي الا بغيت ندير هنا ندير ام وندير هنا ام وندير هنا ام جي. يعني هنا ا ايكغيك ام جي، ندير ايكيفالون قلت زعما نختصر شويه. ا كتساوي ليا زيرو ا اكس، ا ايكغيك كتساوي ليا جي. ها الحاله اللي غادي تكون عندي
صافي. يعني هنايا ها هو التسارع ياك. المعادله التفاضليه للحركه، المعادله التفاضليه للحركه شنو غادي يكون عندي فيها؟ دي في اكس بارابور ا دي تي ايكال ا زيرو، و دي في y بارابور ا دي تي ايكال ا جي. كندير المكامله يعني لانتيغراسيون دو فوا ياك، باش نجبد اكس و ايكغيك. راه نفس الطريقه باش كنجبدوهم، يعني لا ميثود ما كتبدلش. اللي هنايا غادي تعطيني كوا في اكس دو تي كتساوي ليا في زيرو ياك، و في ايكغيك دو تي كتساوي ليا جي تي. صافي. كنعاود ندير المكامله مره اخرى، صافي، باش انني نحصل على المعادله التفاضليه للحركه اللي هي اش؟ المعادله الزمنيه للحركه دي دي اكس كتساوي ليا في زيرو تي بنفس الطريقه، و ايكغيك دو تي كتساوي ليا ان دومي جي تي كاري. ما كتكونش عندي هنا ديك بلوس في زيرو في سينوس ولا، حيت هنايا راه قلنا من الاول بلي في زيرو متعامده. معادله المسار يعني ليتود اللي كنديرو راه نفسها. معادله المسار يعني شنو اللي هي y اون فونكسيون دو x. شنو غادي ندير؟ اكس هنايا تي غادي نجبد اكس اللي هي اكس تي سور في زيرو، غادي نعوضها هنايا غادي تعطيني y كتساوي ليا واحد على جوج جي ياك، اكس كاري اكس تي كاري سور في زيرو كاري. هذه هي المعادله التفاضليه اللي غادي تخرج ليا، ولا معادله المسار. الى حدود هنا كتكون سالت الحاله الاولى. دابا الحاله الثانيه ياك، الحاله الثانيه هي اش؟ القذف الافقي من واحد الارتفاع اش. يعني ها هي دي، يعني القذف الافقي من واحد الارتفاع اش من اصل المعلم. يعني كنديروا واحد في لانستون تي كيكون عندي واحد الارتفاع اش، غادي تكون عندي بحال هكا الحاله ياك. ها هو واحد الارتفاع اش، سوبوزون هذه هي اش، ها في زيرو ياك، والجسم خلاص راه ما عنديش فيه مشكل بي. يعني هكا هنيا هذه هي الحالة، يعني القذف الأفقي من ارتفاع اش. يعني هنا كندير واحد القذف من واحد الارتفاع اش كما قلنا. نمشيو للشروط البدئية. شنو عندي في هاد الشروط البدئية؟ في اللحظة تي كتساوي ليا زيرو، شنو كيولي عندي؟ إيكغيك زيرو كيساوي اش، وعاوتاني إكس زيرو كتساوي ليا زيرو. يعني هذه هي الشروط البدئية اللي عندي. نمشي نجبدو مركبتي السرعة، يعني البدئية. في زيرو إيكالا كوا؟ شنو عندي في في زيرو؟ شنو كتساوي ليا؟ عندي غتعطيني في زيرو اكس و في زيرو ايكغيك كما جرات العاده كنديرو ياك. هنايا كما درنا في الحالات اللي قبل هنايا، يعني نديرو الاسقاطات. بالنسبه هنايا للاسقاط وفق او اكس غادي يعطينا في زيرو بنفس الطريقه، وبالنسبه لفي ايكغيك غادي يعطينا زيرو حيت متعامده. صافي. مركبه التسارع يعني لاكسيليراسيون. شنو غادي يكون عندي في هاد لاكسيليراسيون هادي؟ كنجبدوها كما قلنا بالليوتيليزاسيون ديال لا دوزيام لوا د نيوتن، يعني بتطبيق القانون الثاني لنيوتن. صافي. شنو غادي يكون عندي؟ مجموع القوى بنفس الطريقه العاديه، نفس القوى، مجموع القوى الخارجيه كيساوي ليا ام ا جي. عندي هنايا دونك ا لاكسيليراسيون كتعطيني هنايا ام ا اكس، وهنايا ام ا ايكغيك، وكندير هادي كتساوي ليا زيرو حيت متعامده هنايا كار بي متعامده مع لاكس او اكس، يعني بيربونديكولار افيك لاكس او اكس. هذا علاش كتعطيني زيرو. هنا تعطيني ام موان ام جي،
يعني فين قلنا فين كيكون الاختلاف؟ كيكون الاختلاف غير في داك التعبير ديال التسارع. الا لاحظنا في الحاله الاولى كتعطينا جي ديريكت، ياك هنا تمشي ام مع ام، هنا تمشي ام، غادي يبقى ليا هنا شنو؟ ا اكس كتساوي زيرو، ياك، و ا ايكغيك كتساوي موان جي. يعني فين هنايا كاين الاختلاف؟ غير في التسارع. اما حتى بالنسبه مثلا للمعادله التفاضليه للحركه ولا شي حاجه اخرى غتخرج ليا نفسها. يعني شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نجبد المعادله التفاضليه للحركه، ياك، نجبد المعادله التفاضليه للحركه، وغادي نجبد المعادله الزمنيه، وغادي نجبد معادله المسار بنفس لاستيوس اللي درنا، ياك، اللي هو مثلا بالنسبه للمعادله التفاضليه للحركه، عندي اش دي في اكس كتساوي لي قلنا زيرو بالنسبه للزمن خلاص، دي في ايكغيك سير دي تي كتساوي ليا موان جي. كنديرو المكامله. المهم ندير المكامله ديريكت انا دو فوا، يعني نفس لاستيوس كنعاودوه من البدايه ديال الدرس. غادي تخرج ليا اكس دو تي ديريكت اللي هي اش في زيرو تي، و ايكغيك دو تي غادي تخرج ليا فيها موان زان دومي جي تي او كار، ياك، ولكن اش هنا راه قلنا من واحد لارتفاع اش بلس اش. صافي، يعني نفس الطريقه. ها المعادله الزمنيه بالنسبه لمعادلات المسار، شنو غادي يكون عندي فيها؟ كما مولفين هي ايكغيك بدلاله اكس. الوغ شنو غادي تعطيني؟ راه اون فوا نضبط الامور ديالي في هادشي ونعرف نجبد انا هاد السرعه البدئيه كما قلنا في الاول، باللي الحاجه المهمه في القذيفه هي نعرف نجبد السرعه البدئيه، ياك، نعرف نحددها ونعرف نحدد بحال قلتي ديك الزاويه الفا. هادو جوج الحوايج اللي مهمين بالنسبه ليا في القذيفه. يعني الا عرفت هادو راه نفس لاستيوس كيدوز على اي حاله، يعني نفس لاستيوس. صافي. هنا ايكغيك بالنسبه لاف لي اكس قلنا نجبدو تي من هنايا، تي غادي نلقاوها كتساوي هي اكس سور في زيرو، الوغ ايكغيك دو تي ايكال موان زان دومي جي، ياك، اكس كاري سور في زيرو كاري بلس اش. ها هي معادله المسار. الى حدود هنا كنكونوا سالينا الدرس ديال القذيفه. بالتوفيق للجميع، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات، وانهم الى عجبكم الفيديو خليو كومونتير جيم، اي حاجه كتدل على انكم بغيتو متتبعين الفيديوهات ديالنا. واللي عنده شي تساؤل ممكن انه يطرحه يا اما في الجروب على الواتساب، يا اما هنايا في يوتيوب في لي كومونتير، يا اما في لاباج فيسبوك. ما كاينش مشكل، وغادي نجاوبوه باسرع وقت، نحاولوا نجاوبوه. وشكرا لكم على المتابعه.